مساكم الله بالخير. نسيت بالنور مرح. يا ريان. الله يعافيك. طبعكم من القريش عبيده. ونعم. جايين مشاركين معكم بالحال وبالمال. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله لابونا طعام الله يوفقه ان شاء الله. وسلام للجميع. قال سالم مرحبا ومسهلا. واقفين يا ابن عمنا وعظم ماله مفصل ومرحبا ومسهلا. وقلت بدنا نشارككم في طيفانكم، معنا مشاركه في طيفانكم، وانتم تقبلونها منا. واقفين. وفي حفلكم. واقفين وباب مقفل. واخذناها من قبلكم ناخذها منكم. مجازف ودراهمنا موجوده. باب مسكر. والله ما في مجال. واقفين والباب ذا مسكر ولا انتم اللي انتم واللي عندكم راس ما وقلتوا. صلى الله عليه وسلم ما اخذناها من غيركم فناخذها منكم. واقفين. احنا ودنا نشارككم والله دارين باللي في خطاركم كله. طيب الضيفانكم يا رجال. دارين باللي في خطاركم. والحال واحد جعلك تسلم. باب مسكر. وارحبوا وقلتوا. على
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والصلاة والسلام على نبي الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتدى. أيها الحفل الكريم، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في صرح من صروح الإنجاز والفوز المشهود، وفي ليلة تطرز سماؤها بوجوهكم النيرة، وتحلق في أجوائها محبتكم العامرة، ونحن نردد دائما أرحبوا ثم أرحبوا. ليلة من ليالي الفرح رسم لوحتها رجل الأعمال عايض بن رفعان بمناسبة مشاركته في مهرجان الملك عبد العزيز للإبل لهذا العام 1439 في شوط الحمر لفئة المئة، فأقبل بسمحات الوجيه ترتكي على إرث من الإنجازات الكبرى، والذي كان آخرها حصول الأميرة على المركز الأول في جل الحمر، ولن تحيد عنه بإذن الله ما دام جنبها الأد عاطف والجحادر وقحطان. حضور الكريم، للقرآن الكريم أثر في النفوس، فهو كلام الله المنزل على رسوله بلسان عربي مبين، ففي تلاوته ذهاب للهموم وجلاء للأحزان. هذه آيات عطرة يتلوها على مسامعكم راكان ابن رفعان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزا الله القارئ عنا كل خير، ونسأل الله العلي العظيم أن نكون وإياكم من أصحاب القرآن. كلمة أصحاب الحفل يقدمها والدنا جميعا الشيخ رفعان بن عايض. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين محمدًا عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، فأنا أقول وعايضي يقول أرحبوا، ترى حيب قحطان الذي معروفه وكل يعرفه، أرحبوا ثم أرحبوا ملايين التراحيب. وبعدها أقول نحمد الله ونشكره أولاً وآخراً على ما حصل من إنجازات ومن فعول طيبة، ونشكر ملكنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده على ما تفضل به علينا من هذا الفرح وهذا الاجتماع وهذا الفوز اللي على مستوى الخليج كله وعلى مستوى العرب كلهم. وهذا ملكنا سلمان ملك الحزم الذي رفع رؤوسنا ونفتخر فيه ويفتخرون فيه الدول العربية والإسلامية، والشكر لله أولاً وتالي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
قلت فأوجزت، بيض الله وجهك على الكلام الجزل. في هذه المحافل دائما لا يغيب عنا ديوان العرب، ولا يغيب عنا جزل القول، ولا يمكن أن يغفل عنا الشعر الذي هو إرث العرب. لدينا في هذه الليلة مجموعة من الشعراء المبدعين، شعراء رسموا لأنفسهم مكاناً على خارطة ساحة الإبداع. يفتتح باكورة الشعر في هذه الليلة شاعر راية الوطن حمد بن وركان. الله يمسيكم بالخير، ونثني ترحيب أبو عايض، ونقول مرحبا في محل أبو رفعان، محل آل عاطف، محل قحطان، مرحبا بالجميع. وفاك الناموس يا أبو رفعان، عند زحزيح اللي يرحب قرب، أرحبوا ثم أرحبوا ثم أرحبوا، عند أبو للحك في الدعوة زرى، أبو تبشر بالسعد وأبو وأبو. عند زحزيح اللي يرحب قرب، أرحبوا ثم أرحبوا ثم أرحبوا، عند أبو للحك في الدعوة زرى، أبو تبشر بالسعد وأبو وأبو. العلوم الطيبة يا هل ترى، قد قروا عنها النشامة واكتبوا، نازح نخلى حساسيده ورا، عقب ما جروا مسيره وتعبوا. نادر خلى حساسيده ورا، عقب ما جروا مسيره وتعبوا. دام ربعك تاخذ الحق جهره، اترك الحساد شاءوا ام ابوا، يهب الحاسد وجرحه ما برى، والعاطف للفخر ولا هبوا. الزحول اللي على الضد ومرى، الكرام اللي على الجزلة تربوا، كم درى عنهم بعيد ما درى، وكم غزوا حد العدات وكم سبوا. أما قصيدة المناسبة فيقول: إن حلمنا وانجهلنا لنا كل اختصاص، ولعبناها تحدي تلاعبنا بها، لعبنا عند العشائر على صوت الرصاص، لين عزينا البكار وتعزوينا بها. ربعت يوم إن حلمنا وانجهلنا لنا كل اختصاص، ولعبناها تحدي تلاعبنا بها، لعبنا عند العشائر على صوت الرصاص، لين عزينا البكار وتعزوينا بها. كسبنا يوم اكد العلم هو باشتباس، يوم صلفات المنايا يحوم عقابها. ربعت يوم الشقا حي والعيشة نغاص، في حضر ربع انت بوج الديار تسابها. فوق مومية السفايف وطيبة النواص، قد رسمنا حد نجد وتمثلنا بها، رسمنا شلف انت خالف وسلات قواص، لين حولنا الجماجم عشل ذيابها. الله الله والمواجيب ما عنها مناص، لا حضرنا في وعدها نكون أولابها. حكم تحديد المراكز مثل حكم القصاص، عد باللي لوله ما يحس بحسابها. لا غدا عند الرياجيل لجه واختباص، يسلم اللي لا حضر ما يروح اللابها. اسمه ينومس قبيلة وفعله رقم خاص، عايض اللي لا وردها كثر جنابها. لا غدا عند الرياجيل لجه واختباص، يسلم اللي لا حضر ما يروح اللابها. اسمه ينومس قبيلة وفعله رقم خاص، عايض اللي لا وردها كثر جنابها. مرتك الكبار الأزمات ما وعد وحاص، سطوة منها الشدايد تهون أتعابها. دور ربعة يوثر النفس لو فيها خصاص، لين عز الوقفة اللي تنوم أسنابها. يقنص عيون النواميس عز الاكتناس، لين جاب اللي يموت الردي ما جابها. يا ولد رفعان يا ولد رفعان، باقي بعد ولا خلاص، وقفتك بين الجبايل تغنينا بها. جبت فرعات النسانيس زينات الخواص، البكار اللي سوات الجريد رقابها. ابننا يلي تحوف الغوالي والرخاص، ابننا للمرجلة ما تشارطنا بها. سلامتكم جميع. صح لسانك ولا هنت يا ولد رفعان، في الأول مالك خشير، أنت في عرض الثريا وغيرك في الثرى، سرح ما تلميره على الشوط الكبير، تتجه حسب الأوامر وفي ضف ومرى. هيه يلي يدخلك شك في الحمرة النظير، في غزايز كاسب الطائلات ألم ترى، رقمها يرقم عدوه على الضلع القصير، نجهره بين المخاريق وعيونه ترى. مستمرين وإياكم حضور الكريم في برنامجنا للشعر المنبري، ومع قصيدة أخرى للشاعر تركي بن حسن بن عريج.
أقول بسم الله أبدأ لا إله إلا الله، وخير البداية والنهاية بالله، والحمد له والشكر كله لله الواحد العالم بعلم الغايب. ويا هاجسي مدري وش اللي جاني، قام الفخر يزهمني وينخاني، ولا عاد غير اليوم يوم ثاني، شاعر وربعي كفو مالي عايب. ما عليكم زود. ردوا الخبر يا أهل المزايم منا، ما عندنا لا جينا منا محد على الطالات بجرة منا، ردوا الخبر للحاضر وللغايب. ويا أهل الحمر في الفردي وفي المية، كل المراكز الأولى مسمية، بفعولنا مصيونة ومحمية، واللي طمع فيها نردها خايب من طبعنا ذا الحين ولا منول، اللي حضرنا نهول اللي هول، نقدم على الميدان وناخذ الأول، وإن شافنا العاصي يعود تايب. جينا بسمحات الوجيه بلنا، على صدى داعي الفخر سبنا، ومن تونا بيهابنا لقبنا، خلوا المنافس يجلب الجلايب. من قدرها محتار كيف أوصفها، أذل من وصفي لها منصفها، البلغلاها ما قدر يوصفها، انحنها حتى من الجنايب. ما تعرض إلا في حضور القادة، وليعرضت حفاله من قادة، شوط الجمل من قسمها كالعادة، في ضفنا ما تعرف الغلايب. واللي يقول مفوق راسه ريشة، اليا تحدى يبشر بتهميشة، ما توه إلا عايض ابن معيشة، الفارق النادر مجري الهايب. واللي يقول مفوق راسه ريشة، اليا تحدى يبشر بتهميشة، ما توه إلا عايض ابن معيشة، الفارق النادر مجري الهايب. هذا ولد رفعان ولا له عايض، اللي ندر بالطيب وفعله نايض. اي والله نعايض، لا قلنا عايض، من حط في صدور الاعداء لهايب. وابوه من طيبه وطيب افعاله، تفخر به ربوعه ويفخر خاله، رفعان لا منجى صحيح الحاله، هو سيفنا في السلم والحرايب. ويا لاد عاطف واسمنا يكفينا، سلم الوفاء والجود منا وفينا، وعند القبائل فعلنا كافينا، ما همنا الخايب وفعل الخايب. حنا العاطف في القسى والشدة، كسابت الناموس واهل الردة، والخصم لا من عال نلعن جده، من عادها بالسيف الركايب. برواحنا جلابة وحرابة، عون الرفيق وللخصم عقايب، وفاخر كلام الشاعر وطاروقه، من يجحد فعول الرجال تعوقه، كل على فعله يحفظ حقوقه، والطيب اللي طاب ما له عايب. وسلامتكم. صح لسانك يا تركي. حضور الكريم، ومع شاعر من قبيلة عزيزة، آثر إلا أن يشاركنا هذا المساء الجميل بحضوركم، محمد بن مسلم الدوسري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير، والله يبيض وجيهكم يا قحطان على الحفل المشرف. صلوا على النبي. الشاعر اللي استدار وقافه اللي استدار، الشاعر اللي استدار وقافه اللي استدار، زين القصايد يقلطها ما جوبها، ما يستثير القصيد إلا دهات الكبار اللي في عايلهم مخلاتنا دروبها. شرواك يا عايض الطحطوحة، النسر الحرار أبو يمين عطاها يخلي جيوبها. شرواك يا عايض الطحطوح، نسر الحرار أبو يمين عطاها يخلي جيوبها،
أرخصت حالك ومالك لجل طفح البكار اللي عرضت في العرضة صكوبها طفح اللواحي اسناد ونابيات الفقار حمر وساع نحور اعراض جنوبها حمار جوهر وبرهن مثل لون الزبار اللي عليها الروايح حلت انصوبها من لونها الجمر ياخذ من بعضها حمار والشمس منها تسلف حزت غروبها سببت باسبابها لهل الحمر لاحتكار واشواطهم نخبه وفرديه ما فرحوبها سببت باسبابها لهل الحمر لاحتكار واشواط نخبه وفرديه ما فرحوبها معك العاطف تقادح بالحمايا شرار اللي يتمالوا على القالات قالوبها يفنون من دون سمحات الوجيه العمار هالعزو تمنع البل لا تعزوبها مركاضهم يندعابه في ضحوي النهار ياخذ عقول العداو يزلزل قلوبها يفنون من دون سمحات الوجيه العمار هالعزو تمنع البل لا تعزوبها مركاضهم يندعابه في ضحوي النهار ياخذ عقول العداو يزلزل قلوبها وما يهم باللوامع فوق قبة المهار يخلي أهل الذنوب تحسب اذنوبها قحطان تاريخ وما يغتشيها الغبار كم طالت انت تدعب الشرهين هزوبها قحطان تاريخ وما يغتشيها الغبار كم طالت انت تدعب الشرهين هزوبها اصل العرب يوم نجد بين حرب ودمار قدام عبد العزيز يوقف حروبها وسلامتكم سامح اقصد صح حسانك يا مسلم وعليكم زود ماخذين حقكم بين قبائل الجزيرة مشاهدين الكرام وحضورنا نبقى وإياكم مع قصيدة صاغ كلماتها الشاعر سعود بن بخيت الشطيطي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساكم الله بخير جميل بيض الله وجهكم أقحطانة على الوقفة الطيبة والمقام الطيب فالك الناموس بالرفعان يا من بذكرك يا من بذكرك وتمجيدك يفك الكلام وتحل منها الظروف وعقدة الألسنة رحمتك في باطن الأرض وبطون الغمام والخير تدري عنه والشر تدري عنه ورسالة الدين لمحمد عليه السلام لها قلوب العباد المؤمنة مؤمنة وحنا لو الدين ما حنا على ما يرام يمكن تضيع العلوم وتطحن المطحنة غرات الأيام فيها للصفوف انقسام واللي ما هي ممكنة منها تجي ممكنة للعز يا الراية الخضرة ودار السلام الخير فالميسرة منها وفالميمنة أضفى عليها العديم اللي على المجد حام على كثر ما يبي منها تبيه منه ما استسلمت له على ريكة وريشة نعام لا والله الا بشينا عارفين اثمنه بالسيف ابو ضربة تكسر قوية العظام وخيل يجي لمعداها فالدكاكة ادخانه وطوع شتات القبائل اللي انخل الظلام يقودها النور من فعله براسه ارصنه الله يعطل هرى قبره عساها الرحام باللي يمزونه تهل الممدار السنة ومن بعدها اللي لهم في المجد دروة سنام عيالها اللي خذوا من كل طيبة أسمنه أبو فهد راعي الوقفة لجات المهام العزم والحزم من طبعه ومن ديدنا أمر لملاك ورث البادية كل عام مزاينا فيه لأصحاب الحلال إحسانه شيد مبانيه وخنوره وشد اهتمام عقوله للباب لأن النجاح ضمنه شيد مبانيه وخنوره وشد اهتمام عقوله للباب لأن النجاح ضمنه فيها التنافس شريف ولا يدور الملام حتى ولو جاء من السنة الضعوفة ارطنه يبقى المقام الكبير يروده على المقام والشك والنقص قباره يعرف اكفنه لا جال مارة وجال مشعاف احتدام وهو بالله مشمر كفوفه وهو بالله مشمر كمومه وجر الحنه وكل عصب غترته وارهب فعله وقام يحط صعبة الأمور فعله هوينه الطيب ما هو على روسه الأكارم حرام اللي حرام الردى والضعف والمسكنة الطيب ما هو على روسه الأكارم حرام اللي حرام الردى والضعف والمسكنة ما من معشا ورا حمر سواته الأدام تقول مدهون تم من دم
وملونة من غيها كأنها تمشي لها في رخام وعلى البكار الزيان، وتمارس السلطنة تبقى احتكارات سمحات الوجيه الوسام من وين ما جات، تبقى الهيمنة هيمنة على النخب تنتخب، ما تعرف الانهزام في كل عام تعيد الفوز وتبرهن في ظل راس اليجات الأمور الجسام تكلها من ظفر الراس ومن معدنة للعز يا راس بالرفعان وإلى الأمام يقلط على المجد كأنه قاطل لصحانة للعز يا راس بالرفعان وإلى الأمام يقلط على المجد كأنه قاطن لصحانه علاج وعرام من في راس خشمه إعرام وكعام من منهج الدرب السوي يشحنه ربعه ودرعه مضيم وفلقه مضام في حاضر الوقت ولا ماضي لازمنه بالطيب والعز والناموس والاحترام لهم خيار الفعول وخيرة الأمكنة بيتك حطان العريقة ما يجيها الهدام واسم نعده مع الأسماء ولا نركنه بالطيب والعز والنوماس والاحترام لهم خيار الفعول وخيرة الأمكنة بيتك حطان العريقة ما يجيها الهدام واسم نعده مع الأسماء ولا نركنه والمدح من عامر الدنيا بفعل الكرام ما يزعل الطيب الطيب ولا يغبنه تضيع في مدحهم حتى حروف الكلام أحيان حتى أحيان في المدح حتى تعز الأسلام. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك. والله ما عليكم زود يا حمران نواظر. حضورنا الكريم في هذه الليلة معنا اثنين ممن جملوا أنفسهم وجملوا قحطان كافة، ممن حصل على نخبة الوضح عدة مرات، عمير بن فهد قارو. وأيضاً من حصل على جائزة 50 قبل يومين في الوضح. وحصل عليها العام الماضي وبإذن الله سيحصل عليها أعوام عديدة. طلق بن ظافي الروق. نشكرهم وممنونين لأنهم منومسين الحقيقة في هذا المزاين وفي غيره من المجالات. لا زال الإبداع بقية ولا زال الشعر تواجده مع شاعر المعنى الشاعر المبدع الكبير محمد بن جديد. ما عليكم زود وسعد الله مساكم جميعا. يقول قنفن من المنشى هبوبه تقتفيه على الصياه دحان له برق ورعد يبعد عنه من كان ما هو بعنيه وابله يشق القاع ولسيله زبد. يا أهل المياه في الحمر ويش أنتوا عليه من علم عايض جاكم يجدد عهد على الوعد خيال سمحات الوجيه مرهن على الأول ولا فكر في أحد. على الوعد خيال سمحات الوجيه مرهن على الأول ولا فكر في أحد من غير لماذا ولا كيف وليه يلي تقول السبت قافيها لحد. من لا يعرف الحر لشقر يشتويه ويلي تنافسنا حياتك في نكد. العذر كمل وانتبه كانك نبيه واكرب حزامك لابتدذر بالركد. تعال لين تواجه اللي ما تبيه على الوعد على الوعد على الوعد. تعال لين تواجه اللي ما تبيه على الوعد على الوعد على الوعد في الموقف اللي يجعل العاقل سفيه والموقف اللي يجعل الشايب ولد. في الموقف اللي يجعل العاقل سفيه والموقف اللي يجعل الشايب ولد. عايض لمنه قال قول يحتميه ما يلتفت في اللي وقف واللي قعد. عايض لمنه قال قول يحتميه ما يلتفت في اللي وقف واللي قعد. ما أقول غير الله يرحم والديه من بعض فر مصدر فخر محزم سعد. هو سيفنا اللي في الشدايد نحتسيه سوّن على اللي ما شكر ولا حمد. امزع على الأخصام ومشرف ذويه دون القبيلة وقفته ما تنجحت. يقلط الميدان التحدي مهتويه
في نخبه الحمر الوكيل المعتمد اللي انتهى من مجد جاب اللي يليه ويختار فلمجاد ويزيد العدد قر من صعاطيره تسوقه وتحديه ولا علينا خوف لا منه ورد قر من صعاطيره تسوقه وتحديه ولا علينا خوف لا منه ورد من عزوة تاريخهم كله نزيه ابن امضيم اللي معه درع وسند من عزوة تاريخهم كله نزيه ابن امضيم اللي معه درع وسند قحطان مجد كل يوم نبتديه من عهد ابونا هود للصبح وبعد وسلامتك صح حسانك ابو شديد ابداع غير مستغرب حقيقه حفل كريم ومع الشاعر الجزل والمبدع دائما عبد المحسن ابن مشني السلام عليكم مساكم الله بالخير جميع ونبارك الجميع الفائزين والله يوفقنا وياهم جميع يلا طلبتك وانت علام الاحوال تعلم نوايا الكاظمين الانامي ينبدل حال البنادم اليا حال صلاتي لوجهك ولجلك الصيامي يالله بعفو منك في يوم الاهوال يوم الحساب ويوم ندبه الاسامي اهل القصايد والقوافيه والامثال نظم القصايد ونستي وانسجامي ما هو بتصميم وشيله بجوال قصيده عصمه وشاعر عصامي ما عليكم زود يا أهل القصايد والقوافي والأمثال نظم القصايد وانستي وانسجامي ما هو بتصميم وشيله بجوال قصيدة عصمة وشاعر عصامي متروك لها في مدخل النقد مثقال ولهتم في نقد الردية الحرامي يا مدقل غراتنا كله ختال هذا تحت رجلي وله بمامي بيت القصيدة اللي تناقلها الأجيال أتعب عليه وللجميع احترامي لو ان صوتي زين غنيت موال لكن تعوضني قزالة كلامي شاعر ولي في ساحة الشعر من زالوا مع رفيعين المقام مقامي في حفل من هو للثقيلات شيال يا مرحبا مهل وبل الغيامي في حفل من هو للثقيلات شيال يا مرحبا مهل وبل الغيامي يا مرحبا ترحيب تنتشرح البال عند الكريم اللي لفوها الكرامي تقف يا بن رفعانه ميقاف الابطال حامي ودمك في المواقيف حامي تقف يا بن رفعانه ميقاف الابطال حامي ودمك في المواقيف حامي معرب الجدين ومعرب الخال أسرار طيبك من خوال وعمامي تبرك ومتنك للثقيلات شيال تبرك ومتنك للثقيلات شيال وتقوم في ماجوب ربعك همامي من الأد عاطف مكرمة كل هالشار ربعي بني عمي وقوة حزامي تبرك ومتنك للثقيلات حمال وتقوم في مجوب ربعك همامي من الأد عاطف مكرمة كل هالشال ربعي بني عمي وقوة حزامي جبن الدخيل اللي حداها شهب اللال أهل الطرف ومتيهين الجهامي من جالهم يبشر مع الفال بعقال أهل سروج الخيل وأهل المسامي يوما للخيل اجتوال وتصيهال اللي يجنب حربهم ما يلامي الله على حمرنا اتبرى بخيال في جائزة عبد العزيز الإمامية الله لها على كسب النوامي اسمدها الأول والأول رقمها كل عامي الله على حمر اتبرى بخيال في جائزة عبد العزيز الإمامي لها على كسب النوامي اسمدها الأول والأول رقمها كل عامي حمر كسبها طيب الصيت بالمال تمام يا عايض ورايك تمامي حمر طلوع الشمس للشرط تنجال بقيها على الرحولة ازدحامي طفح اللواحية مطربة كله وبال في كل عاملها وشاحة ووسامي عجزة وبهالملاكة
ورجال الأعمال من زود صفقة سعرها ما تسامي من قيت النخبة ولول الهفال من دونها عايض وكيلنا محامي سندنا وجرد رجابة وخشومة وسبال وام الغباء والغوارب والظهورة الزوامي حمر مجاويخ النظيرات وثقال معادي الحق من شراها ملامي من قيت النخبة ولول الهفال من دونها عايض وكيل محامي سندن وجرد رجاب وخشوم وسبال وام الغوارب والظهور الزوامي حمر مجاويخ النظيرات وثقال ما عاد يلحق من شراها ملامي وجاولك بني عمك من رجال لرجال لك عندهم قدر ووفا واهتمامي جاولك بني قحطان ذربين الافعال اصل العرب واهليقنا والحشامي جاولك بني قحطان ذربين الافعال اصل العرب واهليقنا والحشامي قحطان عز ما يشبه له امثال بني مضيم اللي اعداهم تضامي اثقل على الاخصام من ضلع تصلال مثل الجبال الراسيات الزوامي فيها ذرة من حيفة الوقت وظلال على قحطان العز مني سلامي سلام نحلة من عسل كل نحال نحله من السدر غذاه التهامي تدوم دار العز من غدر الأنذال ويدوم حكم المملكه والنظامي تحت قيادة راعي الفعل قال سلمان بن عبد العزيز الأمامي تدوم دار العز من غدر الأنذال ويدوم حكم المملكة والنظامي تحت قيادة راعي الفعل لا قال سلمان بن عبد العزيز الأمامي يردع بحزمه كل طامع وعيال بسيف حديد يقطع الروس دامي ويسلم ولي العهد من كل محتال لنام عيونه لنا ما تنامي ويسلم ولي العهد من كل محتال ننام وعيونه لنا ما تنامي يسايس السياس وأقوالها أفعال ويديرهم من وسط قصر السلامي صلاة ربي عد مهل همال على رسول أزكى صلاة وسلامي وسلامتكم صح حسانك عبد المحسن ولا أنت يا نار لك هبة عظيمة وتهذيب لك موقف شامخ وحكمة مثالي يا نار لك هبة عظيمة وتهذيب لك موقف شامخ وحكمة مثالي حضور الكريم ما زالت سفينة الإبداع تتلاطم في هذه الأمواج الغامرة ومع الشاعر مبارك ابن جروان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يمسيكم بالخير جميع وباسم أبو رفعان وأبوه وربعه والعاطف وقحطان عامة نرحب بمن حضر من خارج قبيلة قحطان نقول أرحبوا ثم أرحبوا ثم أرحبوا باسم ابن رفعان عايض صام للوقفة يا مرحبا وارحبوا والله يحييكم في بيت عزن من أوتاده إلى سقفه راعيه دايم على الجزلة مضريكم المشاركة يا طوال العمار يقول من حق يفخر وارفع الرأس واشوش واجمع شماغي في يميني وطشة شاعر ومن قوم الهمجاد وعروش مجد وفخر يصعب على اللاش خشة ما عليكم زود شاعر ومن قوم الهمجاد وعروش مجد وفخر يصعب على اللاش خشة مجد الجابر والرخاه كل مدغوش وحريبنا بالماء والأحمر الرشة ما عليكم زود جميع وافخر بفعل اللي لجت ساعة الهوش أمجادهم أفعالهم ما هي بهوزة وهشة لا والله لا لا بتنطح جيوش والراس من فوق العلابية تحشة ترثة سويد ما خلق فيهم أخدوش قمة جبل ما هي بعيدانة عشة يوم الحدود من العداناش هانوش وقف حسن معنا ومن جاه قشة واليوم من فعل بالرفعان واليوم من فعل بالرفعان باشوش وقت التحدي من تحداه فشة بحمر خيار ما قنوها هل البوش من شافها جمع حلالها ونشة واليوم من فعل بالرفعان باشوش وقت التحدي من تحداه فشة بحمر خيار ما قناها هل البوش من شافها جمع حلالة ونشة ويوم غيره
منهجه يجمع قروش وصهبوه بغد ضيفك وعشه يستاهل من الطيب جاوي وحبشوش ابو يمين في المواجيب هشه وشعر يتعب كل بادي ومربوش ما فيه بهتان ولا فيه لشه شعر اللي بن جروان ما عليكم زود شعر اللي بن جروان بالطيب منقوش حاميه من نهج الجهل والمغشه ما عليكم زود شعر اللي بن جروان بالطيب منقوش حاميه من نهج الجهل والمغشه ومن حقي افخر وارفع الراس واشوش واخذ عقالي في يميني واطشه سلامتكم صح لسانك يا بن جروان وبيض الله وجهكم من يسمع نبقى واياكم حضور الكريم مع قصيده صاغ كلماتها الشاعر فهيد بن خزمه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الاول ارحبوا يا ضيفانك حطان بحفلك حطان والثانيه مبارك لك يا ابو رفعان على الناموس مقدما ومبارك لكم يا قحطان على النواميس اللي جات واللي بتجي وحنا يا قحطان في الاوائل ما يقصرون في القبائل الحاضرين صلوا على وجه النبي من مضامين الفرايد على حسب الاصول جبت سلطان القصايد وجيت معدده ما قفي لا من دعاني فانا شفق وعجول والحمايا دينها لازم ان اسدده وانت يا عايض من افعالك تقول وتطول وهقوتك من قوباسك مهيبه محدده ما قفك يا صلب جدي لجا عد الفعول من طناخه راسك بكل يوم تجدده ما قف يا انت يا عايض من افعالك تقول وتطول وهقوتك من قوباسك مهيبه محدده ما قفك يا صلب جدي لجا عد الفعول من طناخة راسك بكل يوم تجدده وسيرتك منها زرعت المعزة والقبول يوم غيرك سيرته بالزوالة مهددة تلطم الشوط الحماسي قبل وقت الدخول والعنيدة تنزحه والصعيب تبدده وكم خصيما في غيابك تصاريحه تهول ويوم جيته مات عزمه وراح ملدده اقدم بحمرك حطان وهات زيان الدلون ندرم بمجادك محدده ومردده اقدم بحمرك حطان وهات زيان الدلون ندرم بمجادك محدده ومردده زينها تقف لها الناس يا عاي الظهول وخلها لمنافسك ترهقه وتهدده رقمها الأول ولا تقبل انصاف الحلول وفوزها من فوزها نحسبه ونعدده من ثبات طبوعها ما هي بحاجة رحول وكان جدايل وبرها مسبلة ومكددة وروسها من كبرها كانها روس الفحول والجروم تقول كانها جبال مقددة عرضها قدم الجماهير خلاها تقول يا ما شاء الله واسمها ترفعه وتردده عرضها قدم الجماهير خلاها تقول يا ما شاء الله واسمها ترفعه وتردده ما يشك بزينها كون جاهل ومهبول عايب وشبوح عينه حدر ومسدده وانت صيتك يا بن رفعان فالقمه يصول صيت عز وماقفك بالفعوله يمدده ومحزمك لا تبن عاطف محزمك لا ابن عاطف متعبت الخيول قاد ثنفني المعادي ما حن بنهدده ومحزمك لا ابن عاطف متعبت الخيول قاد ثنفني المعادي ما حن بنهدده والجحادر مجدهم ما يطال ولا يزول سربة حرابنا من حماه انشدده وقحطان اللي من الطالة تصول وتجول وبسطر شيء تخزمه وشيء تحدده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صح لسانك يا بن خزمة ولا هند نبقى وإياكم حضور الكريم مع شاعر من قبيلة مطير حضر ليشاركنا هذه الليلة بدر الزلغوب
مساكم الله بالخير يا قحطان. مبارك لابو رفعان وفاله الناموس، وانتم يا قحطان ما خليتم من الناموس شيء، ولا هي بغريبتن عليكم. والله انا نحبكم ونحب فعولكم. على العز يا راس لجات المواقف بان، يا طيبه وطيب اللابه اللي يمثلها سليل الفخر والمجد والجود والشيخان. هلا الاولاد اللي تجمل فعايلها، دعانا وجينا له وجال القصايد شان، وعلى مدحة الطيب ثقال محاملها. فلا يمدح الا كل كفون وكل حصان، اليمالة الارياب رايه يعدلها. ولا يمدح الا من مديحه على برهان، تحاقر وراها اهل المراجل مراجلها. ومثل الكريم اللي يومنا الكريم امعان، الامداح من مدة يمينه محصلها. سوى تبلج ياخذ من اسمه في بن رفعان، سمو عن احطاط العلوم ومهازلها. تفرد بذكره لين صارت به الركبان، تحاكى بسيرتها الرجال وتناقلها. هذا عايض آل سويد العاطف بليهان، رعي سيرتن بالطيب محدن بجاهلها. هذا عايض آل سويد العاطف بليهان، رعي سيرتن بالطيب محدن بجاهلها. وربعه هل التاريخ ومن ماضي الأزمان، كبار المنازل ما جهلنا منازلها. يا كم جندلوا يوم الحرايب من العدوان، على اللي حوافرها البسيطة تزلزلها. قحطين والاسم الشهيرة من الفرسان لو تعدها ثلثينها من سلايلها. تقدم بحمر ما تحلى مع البدوان، وفي ندر سبحان رب مكملها. لها عادة بالفوز لطبة الميدان، مع اللي علاها زاهياتنا شمايلها. علىهمكم يلي تمرون فالذيدان، ترانا نعرف البل ونعرف دلايلها. هي الرقم الأول كل ما جات يم زيان، وفي روسها ورقابها وما أدلها. وسلامتكم. صح لسانك يا بدر. حضور الكريم، ومع قصيدة صاغ كلماتها عيد ابن عقاب السويداني. أسعد الله مساكم جميع، باسمي وباسم أخوي الشيخ عايض بن رفعان آل عاطف، وباسم والده وباسم آل عاطف عموم الجحاذر وقحطان، أرحب بالحضور من خارج قبيلة قحطان من الشعار والإعلاميين والضيوف. حنا قحطان ونارنا ما تنطفي، راياتنا وقت المنافس فوق اللي عاندنا لقينا يختفي. اللي احتمال انصادم الأخصام سوق، واللي يمثلنا رعى طيب أو وفي. اللي اعتزوا بالعزوة اللي ما تبوق، خيال سمحات الوجيه العاطفي ومبعد مساريح البكار أنا بالروق. صلوا على النبي. يا الله يا منش المزون الغزيرة، يا عظيم ما عبدنا رب غيره، وفق لساني على جزل القوافي لحضر ورؤوس العرب من كل ديرة. في محل اللي كسب جزل المداية عاطفي سيرته في الطيب سيرة. في جنابك يا ولد رفعان عايض أصخر أصحاب الطواريق العسيرة، يرعى السمحات كساب المدايح يا كبير الفعل والسمعة كبيرة. من مطاني خال عاطف أزعت لي حاسة الدنيا بياديها مريرة. هالعاطف والعاطف والعاطف هالحمية وهالطالة وهالجيرة. هالعاطف والعاطف والعاطف هالحمية وهالطالة وهالجيرة. بادعين السلم في وقت المخافة، يوم جاهم خايف يشعب بعيرة. ابدعوا سلم ابدعوا جيرة تسلوم الجحادر، يوم يا من القاتل تحت هابة جويرة. والعاطف فزعت البلا خذاها لكساء جو السماع الجد ذخيرة. كم عقيد حولوا به من جواده بالرماح وبالمراهب الشطيرة. والسويد لابت من لاد عاطف الله وسبعين نعم بالعشيرة. والسويد لابت من لاد عاطف الله وسبعين نعم بالعشيرة. فعلهم يشهد لهم وقت الملاقة بالمصقل ومتاجين القصيرة. وارجع الشيخ انجمعنا في مكانه، شيخ دين وفعل وعلوم سفيرة. يدحم بحمر اللي جات البنافس تجعل الأخصام في مليون حيرة. كل حمر مارق سيف رقبته، والسنام انفهق فوق الظهيرة. والخدود إعراض وسبال انتوامة، والأذاني كلها خرع صغيرة. كل أبوها من فضل ربي نوادر، بالوصايف كأنها كلها مثل الأميرة. نفخر بها كل ما جات النتائج، ونفخر بها في المراح وفي المسيرة. نفخر بها كل ما جات النتائج، ونفخر بها في المراح وفي المسيرة. ذود شيخ جعل تفداه الزلايب، وشايب
جابه عسى الجنة مصيره، كل ما قال ولد رفعان أشوش وانطنخ ويصيب راسي قشعريرة، أفتخر بالعاطفي وأنا بالأسود ساعة فيها الحماية تبنيرة. وعليكم زود، أفتخر بالعاطفي وأنا بالأسود ساعة فيها الحماية تشب نيره، بالنيابه عن بني عم النباهه، مشهر من الجدي ونجومنا شهيره، لاد بن سواد حامية العشائر، لغزهم طامعين حاسه مريره، وسلامتكم جميعا. صح لسانك يا ابو عقاب، ولا انت ما يسمع حفل الكريم، ومع قصيده للشاعر علي بن نايف بن جليد. لا حضرنا في المواقف يا فتى، يركد العاصي لجينا يركدي، لا طغى العيال فينا ثم زمة، يسمع أصوات العزاوي تعتدي، غمرنا ينطح جموع وعقدة، ما يهاب اللي علانا معتدي. عليكم زود، الله يمسيكم بالخير أجمعين، وارحبوا تراحيبك حطان، هذه بيتين تشجيعية، وأما بيات المشاركة فهذه هي. أبدأ بذكر الله في مبدأ الكلام، اللي لصعبة الأمور يحلها، إلى الأمام إلى الأمام إلى الأمام إلى الأمام، لا تعاطف كلها إلى الأمام، ولي مع ربعي كلام، واللي عقد روس الحبال يحلها، حنا بني عاطف لجا يوم الزحام، مثل الجبال اللي يظلل ظلها، وعايض ليمنه وقف شد الحزام، ولا كبرة القالة فهو قدلها، وعايض ليمنه وقف شد الحزام، ولا كبرة القالة فهو قدلها، وقفات ابو رفعان للطيب وسام، وقفات ابو رفعان للطيب وسام، وانا وكل معرب طربلها، وانته يا ابو رفعان علي الحرام، إن المراكز الأولى كفولها، لكبرة القالة تضيم ولا تضام، ووقفاتنا جنبك تجي في حلها، أقولها والنور جلى الظلام، أقولها والنور جلى الظلام، لا صعبة حمول الرجال نشلها، مدام حنا قلط على فرخ السنام، يطيبها لا قلتها في حلها، منح حزامه في الملاقى ما يضام، منح حزامه في الملاقى ما يضام، اللي قدمنا للصعاب نحلها، نطوع الصعبات ونعسف الجهام، واللي غزانا سربة نحتلها، واليوم في حكم الملك ابن الامام، كبود عدوانه تموت بغلها، ابو فهد ابو فهد سلمان فكاك الخصام، ابو فهد سلمان فكاك الخصام، وقفات الظل الشعوب بظلها، وولي العهد يا سلام الله سلام على محمد يوم هو كفولها، وصلوا وصلوا على محمد عدد وابن الغمام عد الخيال اللي يمزون حلها، وسلامتكم. صح لسانك يا بن جليد، حفل كريم، ومع ختام الذي بلا شك أنه مسك، مع قصيدة للشاعر عمار ابن محمد آل الجيطة. السلام عليكم ومساكم الله بالخير جميع. من لا يحيط بعظم تهجاه وقدر، منزل تبارك والقرم والزلزلة، سبحان من له الأمر وإليها الأمر، يالله بحظ من رضاك توصله، والعذر ما يسع من الطيب عذر، اللي يجملنا وحنا نجمله، في ضيافة الوافي ومن طيبه سطر، من يحتمل قاله وجاهه يبذله، على رحبو والعود على رحبو والعود ودلاله سطر، والكوم من قدر النشا ما يفعله، رعي جناب ريف من حسده رلطف من انصام الفرات وموصله، سلام يا عايض ويا جمع حضر، سلام ما يا سلام يا مجد يشجع محفله، يصل بجد لا دعا داعي الخطر، كم شيخ قوم من شداده حوله، ازهم خميس يجيك بشيوخ وجبر، كم عز قوم لا وردنا ننقله، حنا ضوره ونكدر الصافي كدر. ما عليكم زود، ما عليكم زود،
حنا ضوره ونكدر الصافي كدر اندوس رايم ما يداس ونفتله لا من كسرنا العظم يبطي ما جبر عواطف منا العدو عاف جهله حنا الجحادر نذل مجيوش القهر في نجد مجد من قرى فيها ذهله الجد قحطان ونواميس الفخر اصل العرب واهل القسوم الاوله ورت بجنيه الذهب هزع ظهر جرد رقاب مشوشه من تذهله كبار الفقار العرب حسكات الوبر حمر من الحمه تقول محزوله نسع قوالب في النحر فجت قصر سناد من حيث ما التفت مكمله الى ذعرها الصوت وحذفنا الغتر كان جن باب له وراها جلجله حنا جنبها والعجب شوق النظر اقدم يا بن رفعان والصف ازهله في ظل سلمان العرب مثل التتر جيوش بامره والوطن حنا هله يحرم على العدوان ما يشبر شبر حنا مقابيسه وحنا مشعله ولي عهده في طموحاته فجر وما الشعب بالولا ما يخذله ابنا بدر وحنين واحفاد العمر وابليس حنا له من الله بسمله وسلامتكم وسلامه السامعين. صح لسانك ولا هنت. حضور الكريم، كانت هذه قبل الختام، اما الختام فقصيدة من كلمات الشاعر عبد الرحمن العاطفي. مساكم الله بالخير جميعا. يقول في مزاين البل على النخبة تسيطرنا على عاطفها للوقفات والطالة الأولة قسمنا محدني خاشرنا داب بن رفعان شارك محتمل قالة وفي لازمة لا بغانا ما تأخرنا في الموعد نجيه رجلية وخيالة واندقت الساعة الحرجة وحضرنا اطلق شنب يا عرب مشروف فنجالة. يقول أذكر الله واشكره في البداية والختام العظيم اللي تعالى ولا ما عظمه السلام ومن سلام السلام أزكى سلام للحافل وأهل الحفل من كريم الكرمة أصدق من الغيم لمن تزبروا الغمام وأجبل من البرق لا لاحي كبد السماء وقفت الشاعر ليا قام يحكمها المقام كم وقوف يثبت الشخص فيها الانتماء مثل وقفة بن رفعان في يوم الزحام يوم صارت في الدعاوي تحدي وزهمة مثل وقفة بن رفعان في يوم الزحام يوم صارت في الدعاوي تحدي وزهمة شارك بحمر تلا دمي شاهر حشام ذود قر من عادته لزم العايل زمة أفخروا باللي لنا مسند ودرع وحزام حاش مجد ما ينوشها من الناس اغشمها فعلها المشهور قلد من يعمه وسام ودور ربعه ينثني ويتعزوه ويحمى ومن تفاخر في بن رفعان والله ما يلام وجعل راسك يا بن رفعان يبطي ما همى شيخ عز ترتكي للمهمات العظام وقفتك تبرد كبود من الشفاه الظما لاعتزيت بسمحت الوجه نابت السنام فارع من خيرة البوش حمرة وطخامة شيخ عز ترتكي للمهمات العظام وقفتك تبرد كبود من الشفاه الظما لاعتزيت بسمحت الوجه نابت السنام فارع من خيرة البوش حمرة وطخامة وسيرتك تفرض على اللي يعرفك الاحترام يبصر الأعمى ويسمع اللي بصمة والسويد فعلهم ما يوفيه الكلام كم خلوا في دقلهم من شيوخ وزعماء استاهلون والسويد فعلهم ما يوفيه الكلام كم خلوا في دقلهم من شيوخ وزعماء والعاطف فلق أمر ويتحدى الحسام ضربهم في الراس في الجمجمة ولا الجمة عادها بالرمح والسيف قصاص العظام يوم تخضيب السيوف الصقيلة بدمة والمراجل كايدة لا تباع ولا تسام بس يدركها اللي اليمن طمن غيره طمه واشكر الله واذكره في البداية والختام وجعل راسك بن رفعان يبطي مهامه سلامتكم. صح لسانك عبد الرحمن وله انت وجميع زملائك الشعراء اللي صاغوا كلماتهم وإبداعهم على هذا المنبر. Yeah.
سلمان الحزم واسم سلمان
ما يعني.